سبحان الله عدد ما خلق، سبحان الله ملء ما خلق، سبحان الله عدد ما في الأرض والسماء، سبحان الله ملء ما في الأرض والسماء، سبحان الله عدد ما أحصى كتابه، سبحان الله ملء ما أحصى كتابه، سبحان الله عدد كل شيء، سبحان الله ملء كل شيء. الحمد لله عدد ما خلق، الحمد لله ملء ما خلق، والحمد لله عدد ما في الأرض والسماء، والحمد لله ملء ما في الأرض والسماء، والحمد لله. سبحان الله عدد ما خلق، سبحان الله ملء ما خلق، سبحان الله عدد ما في الأرض والسماء، سبحان الله ملء ما في الأرض والسماء، سبحان الله عدد ما أحصى كتابه، سبحان الله ملء ما أحصى كتابه، سبحان الله عدد كل شيء، سبحان الله ملء كل شيء. الحمد لله عدد ما خلق، الحمد لله ملء ما خلق، والحمد لله عدد ما في الأرض والسماء، والحمد لله ملء ما في الأرض والسماء، والحمد لله. سبحان الله عدد ما خلق، سبحان الله ملء ما خلق، سبحان الله عدد ما في الأرض والسماء، سبحان الله ملء ما في الأرض والسماء، سبحان الله عدد ما أحصى كتابه، سبحان الله ملء ما أحصى كتابه، سبحان الله عدد كل شيء، سبحان الله ملء كل شيء. الحمد لله عدد ما خلق، الحمد لله ملء ما خلق، والحمد لله عدد ما في الأرض والسماء، والحمد لله ملء ما في الأرض والسماء، والحمد لله. سبحان الله عدد ما خلق، سبحان الله ملء ما خلق، سبحان الله عدد ما في الأرض والسماء، سبحان الله ملء ما في الأرض والسماء،
سبحان الله عدد ما أحصى كتابه سبحان الله بالأبى أحصى كتابه سبحان الله عدد كل شيء سبحان الله بالكل شيء الحمد لله عدد ما خلق الحمد لله بالأبى خلق والحمد لله عدد ما في الأرض والسماء والحمد لله بالأبى في الأرض والسماء والحمد لله سبحان الله عدد ما خلق سبحان الله بالأبى خلق سبحان الله عدد ما في الأرض والسماء سبحان الله بالأبى في الأرض والسماء سبحان الله عدد ما أحصى كتابه سبحان الله بالأبى أحصى كتابه سبحان الله عدد كل شيء سبحان الله بالكل شيء الحمد لله عدد ما خلق الحمد لله بالأبى خلق والحمد لله عدد ما في الأرض والسماء والحمد لله بالأبى في الأرض والسماء والحمد لله سبحان الله عدد ما خلق سبحان الله بالأبى خلق سبحان الله عدد ما في الأرض والسماء سبحان الله بالأبى في الأرض والسماء سبحان الله عدد ما أحصى كتابه سبحان الله بالأبى أحصى كتابه سبحان الله عدد كل شيء سبحان الله بالكل شيء الحمد لله عدد ما خلق الحمد لله بالأبى خلق والحمد لله عدد ما في الأرض والسماء والحمد لله بالأبى في الأرض والسماء والحمد لله